مطعم جديد مفتح بالعراق يبيع الاكلات اليابانية فقط، وانا راح اجربه لاول مرة بحياتي. خليكم ويانا ونشوف اليوم ايش راح اجرب من الاكلات. عندي سؤال كلش مهم، الاسعار يمكم شلونها؟ غالية لو رخيصة؟ سولف لي عنها. الاسعار عندنا تعتبر مناسبة لاغلب الناس، تبلش من 3.5 وتوصل ل 14,000. شنو الفكرة مال المطعم وشنو الاكلات اللي عندكم؟ فكرة مال المطعم انه نقدم تجربه يابانية للزبون بالكامل، من ناحية الديكور الياباني والقعده اليابانية والاكل الياباني الشقاقي. مبدئيا شنو رايك باللحم؟ والله اللحم كلش طيب وكلش عجبني، والله يستحق يعني التجربة وكلش طيب. يعني هاي الوجبة شو اسمها قلت لي؟ رامن لحم. اول مرة اجرب اللحم يعطش، فلازم نكملها ويا العصير، عصير قلت لي الفواكه الاستوائيه هذا. والله رهيب هذا العصير، يستحق التجربة. زين، انا بس قول لي هذا ايش قد سعره؟ 3.5. لا والله يسوى. واذا تحبون تجربون اكلات مطعم ماروكو رامن تعالوا.